Wait, open the السلام عليكم، كنتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. القضية اللي جبت لكم اليوم شوية في شكل، حيت كيفاش تدار ودخلوا عليهم والفكرة الجهنميه اللي طاحت عليهم راه ما يمكنش. المهم، اذا كنتي اول مرة تشوفني خلي لي معاك شي follow، اما الا كنتي déjà دايرها فما عليا الا نقول لك يلا نبداو القضية ديالنا على بركة الله. 26 جونفي عام 2024، عندنا واحد العائلة كتكون من خمسة الاشخاص: الاب والام، ابن كبير في العمر ديالو 20 عام، وطفلين الاكبر فيهم عنده 5 سنين والثاني عنده 3 سنين. وهاد العائلة هادي ما كانوش عارفين اش غادي يوقع ليهم حتى بلاصات واحد الطوموبيله من الموديل ديال نيسان، وهنا غادي يخرج الراجل الاول من الطوموبيل وغادي يمشي قاصد ديك الدار وتابعه واحد صاحبه. والحاجة اللي غطيح لك في بالك نجاوبك عليها، راه جايين يسرقوا ديك الدار. وفي هاد اللحظات هادي كانوا الاجواء داخل المنزل زوينة بحال جميع الاسر، كيضحكوا، كيتمشاو وسط الدار، كيهضروا. في هاد اللحظة الابن غيسمع الدقان وغيمشي يبغي يحل، وفي هاد اللحظة نيت كانوا دوك المجرمين غاديين في حالاتهم، صافي قطعوا لياس، قالوا راه ما كاين حتى شي واحد في ديك الدار، يلا نمشيو بحالاتنا. وهنا السيد غادي يخرج لموتو بيديه، حل الباب وما عرفش راسو فين غادي، ما عرفش راسو راه مسيني على موتو. فاش حل داك الباب وصل عندهم وتمو راجعين بجوج، وفي الطريق سولو قال ليه واش عندكم شي كلب كبير في الدار؟ Big dog. Ain't no big dog, is it? Ain't no big dog, is it? Not yet. Big, big dog. هنا فاش تاكد بلي راه ما كاين حتى شي كلب وسط الدار، غيشد خونا غيحط ليه السلاح على راسو، دخلنا للدار وبلا غوات، ومنها غيعيط لصحابو الاخرين اجيو باش نقضيو هاد l'affaire هادي. وفي هاد اللحظة هادي كانت الام ديالهم جالسة مع وليداتهم في البيت، دوك الوليدات الصغار بجوج، وما عارفاش اش طاري برا، وما عارفاش باللي بينهم بين الموت ما بقاش بزاف. وفاش دوك المجرمين دخلوا للدار، الام حست بشوية تناوي وهي تعيط الرقم الطوارئ، وما صونات خونا غادي يحل الباب وغادي يجر لعندو. Don't move. Don't do anything, please. ومن حسن الحظ رقم الطوارئ بقى دايز، ما قطعتش l'appel. I'm gonna smack out you. I will give you whatever you want. Go give me the money then. Okay, that's all. Come on. You get where you move Oh to. my God. Up. I'm getting up. I'm telling you, I'm gonna smack out your son. Oh, okay, I'm going. Come on in. Get it. Come on. Come on. Open it. Come on. Ah! Don't move. No. hurry up. No. Just hold on. Sit down. If you move, Open. Where is that? This ain't all the money. Man, you finna play with me, so I see I gotta get violent. No, please Okay. don't. That's all the money we have. This ain't nothing. This All we have. Okay. Ow. All right. Well, Ow. It's all we have. Oh my God, it's all we have. وفي هاد اللحظة هادي غادي تسمع صوت اطلاق النار، الاب غادي يطيح جثة هامدة قدام عيني الابن ديالو. Oh my God, no! It's all we have. Oh my هاد الاب هذا واللي سميتو ماريو غادي يفارق الحياة وفي عمره 33 عام. وهنا فاش طلق النار الام غتمشي كتجري تشوف ولادها، وهنا خونا غيتبعها كيجري. Where are my babies? حتى هي غطيح بطانه برصاصه وحده في الراس. وهنايا فاش قلت لك راه هذا الفيديو هذا من صالح القلوب الضعيفة، اسمع معايا دابا هادي وليد الصغير اللي مازال ما عارف والو كيفاش كيغوت. I want it, I want it, I want it, I want it. وفي قل من 4 دقائق غادي تشوف العائلة كاملة الا دوك جوج دراري صغار. تشوف الاب، الام، وحتى داك الدري اللي عنده 20 عام. شوف معايا دابا كيفاش هاد الدري الصغير غادي يتابع دوك المجرمين وكيغوت وهما خارجين من الباب، وهو ما عارف والو، ما عارفش بلي باه وخوه كاملين تقتلوا. وحتى داك الدري الصغير كان عارف بلي راه تأذاو وجات فيهم شي رصاصه، ولكن راه ما مأكدش وما عارفش بلي راهم تقتلوا وماتوا. وهنا المجرمين فاش كانوا غاديين خارجين ضربوا على الكاميرات، واحد فيهم بدا كيهرس فيها، ولكن اللي ما كانوش عارفين انه الحي كامل عامر كاميرات، وحتى الدار، وسط الدار كاينين بزاف ديال الكاميرات هي اللي ملتقطين منها هاد المشاهد اللي وريتكم دابا. وفي هاد اللحظة هادي داك الدري الصغير مشى كيطلع على مو، هو يتبعو خوه اللي في عمره 5 سنوات، مشى كيجري باش يبعد خوه وما يشوفش مو في ديك الحالة هاديك. وهذا التصرف اللي دار كيبين بحال سبحان الله بلي راه شي انسان كبير. وما دازش بزاف هما يجيو البوليس، استطاعوا انهم يحدوا المكان الاتصال، حيت كيف قلت لكم الام صونات ولكن راه ما قطعاتش. وهنايا الشرطة فاش وصلوا للدار حاولوا يشوفوا واش مازال كاين شي مجرمين في الدار. وهنا الدري الصغير ما غيشوف الباب شحال السم جاي كيجري جهتهم. Hey, come here, kid. Come here, buddy. Come here, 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 come here. Yep. I think they're dead. Come here. There's another kid. Come here, buddy. من الخوف خارج، ولكن في بالو واحد الصدمة اللي واخا يكبر عمرو غادي ينساها. وهنا الدري الصغير غادي يكون جالس كيلعب وسط الدار بحال ما طاري والو، ما عارفش اصلا هو اش طاري، يسحب ليه هادشي غير لعبه وغادي تحبس. وفاش غادي يدخلوا البوليس الدار غادي يشوفوا ثلاثة من افراد العائلة كاملين مسرحين في الارض وكلهم عندهم ضربه في الراس. وهنا البيت تم التامين ديالو باش الشرطة العلمية تجمع جميع الدلائل. وهنا البوليس غادي يستطيعوا يشدوا دوك المجرمين اللي بقاو تالفين ليهم، واحد جوج اخوين، ومن بعد يومين هما تالفين شدوهم خداو الاقوال ديالهم، واخا كانوا كيكذبوا كيقولوا لا راه ماشي حنايا. وفي الاخير تم الحكم على هاد المجرمين هادو بالمؤبد وبعدم قبول اي طعن في قرار المحكمة باش انهم يخرجوا قبل الوقت. وهنايا غادي نسولكم، واش كتشوفوا هذا الحكم هذا اللي حكمت به المحكمة منصف؟ كيفاش وحدين قدروا انهم يقتلوا الاب والام والابن ويخلوا جوج دراري صغار اللي شافوا هاد المهزلة هادي وفقط يتحكم عليهم بالسجن، واكلين شاربين عايشين بخير؟ انا بعدا ما دخلتش راسي. اول حاجة فكرت فيها هي يشدوهم يعذبوهم مزيان ولا يصفوها ليهم، حيت داك الغوات اللي كان كيغوت داك الدري الصغير راه واخا دير فيهم اللي درتي والله ما غادي يبرد قلبك. وهنا غادي نكونوا وصلنا للاخر ديال la vidéo ديالنا. الا وصلتي معايا حتى لهنايا راه باينة عجباتك هاد القضية هادي، ما تنساش خلي لي follow باش نرجعو نتلاقاو من بعد. وفي الاخير الخوت، كان معكم الشروقي، نشوفكم في قضية جديده، تهلاو.